السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم حبيت أقدم لكم اللحمة بعجينة بطريقة سهلة وبسيطة جدا ولذيذة بنفس الوقت. قبل البدء حبيباتي الضغط على اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد من الفيديوهات. ونبدأ بالمقادير الحشوة على بركة الله. ونحتاج إلى حبة من الفلفل الأخضر وحبة من الفلفل الأحمر وثلاث حبات من البصل وثلاث حبات من الطماطم بهذا الشكل. ونحتاج إلى بضع فصوص من الثوم ونص كيلو من اللحم المفروم، خلطت لحم غنم ولحم البقر. وعندنا هنا نحتاج إلى دبس الرمان ونحتاج إلى الشطة اختياري ونحتاج إلى معجون الطماطم ونحتاج إلى المعدنوس. بالنسبة للبهارات نحتاج إلى الفلفل الأسود والبهارات المشكلة والبابريكا وقليل جدا من الدارسين. ونحتاج إلى نص كوب من زيت الزيتون أو أقل. هذه المواد كلها راح أضربها بالخلاط بمحضرة الطعام ونرجع لكم إن شاء الله. وبعد ما قطعت الخضروات وخليتهم بمحضرة الطعام بهذا الشكل امتزجوا عندي وصاروا بهذا الشكل اللي تشوفوه. هسه أخلي المواد كلها مكونات بهذا الشكل وأضيف عليهم البهارات وملعقة كبيرة من الملح وعندي ملعقتين من دبس الرمان بهذا الشكل وملعقة واحدة من الشطة. الشطة طبعا تكون اختياري، إذا تحبون بها طعم حرارة أو تحبونها تبقى باردة بدون الشطة. يكفي الفلفل الأسود. وأضيف هنا ملعقة كبيرة من معجون الطماطم بهذا الشكل. وأضيف زيت الزيتون بهذا الشكل، نص كوب أو أقل نص الكوب بهذا الشكل. وأبدي بخلط المواد مع بعضها البعض. وبعد ما خلطت المواد بهذا الشكل اللي تشوفوه راح أضيف نص كيلو اللحم بهذا الشكل وأخلط المواد مع بعضها البعض حتى يمتزجون جيدا بهذا الشكل. وبعد ما امتزجوا وصاروا بهذا الشكل الحلو اللي تشوفوه وكملنا الحشوة بهذا الشكل الحلو. وإن شاء الله ننتقل إلى المقادير وطريقة تحضير العجينة. وهسه أبدأ بمقادير العجينة. راح أضيف كوب من الماء الدافئ بهذا الشكل ونص، يعني كوب ونص من الماء الدافئ. راح أضيف عليهم الخميرة الجافة بهذا الشكل ملعقة ونص بهذا الشكل. وأضيف عليهم ملعقة من السكر بهذا الشكل. وأخلط المواد جيدا حتى يمتزجون مع بعضهم البعض. وبهالأثناء أضيف كوب ونص من الطحين بهذا الشكل. وهسه أضيف نص الكوب بهالشكل هذا وأكمل الخلط. وأخلطهم بهذا الشكل مثل ما تشوفون. صارت عندنا هذا قوامها العجينة.
وراح أغطيها بالنايلون وأتركها لمدة ربع ساعة. وبعد مرور ربع ساعة على عجينتنا نرفع النايلون بهذا الشكل، ونضيف باقي أكواب الطحين ونخلطها بهذا الشكل. ونضيف الكمية اللي بقت عندنا، كوبين صار، 3 أكواب، ونخلط بهذا الشكل. وما ننسى الملح أيضا، ملعقة كبيرة، ملعقة أكل ملح. ونكمل العجن ونرجع لكم. وهسه أضيف كمية الزيت على العجينة مالتي بهذا الشكل اللي أحتاجها، وأعجنها وأرجع لكم. وبعد ما كملت العجينة عندي وصارت بهذا الشكل اللي تشوفوه، هسه أخذ كمية من الطحين وأفرشها بهذا الشكل، وأبدي أقرص العجينة مالتي بأقراص متساوية بهذا الشكل. وأخليها وراح أكمل الكمية كلها أقرصها وأغطيها وأرجع لكم إن شاء الله. وبعد ما كملت تقريص العجينة بهذا الشكل وتركتها ترتاح لمدة 5 دقائق، وبعدها طبعا كمية الطحين اللي احتاجيته هي تقريبا 5 أكواب. وإن شاء الله هسه نبدي بطريقة العمل. ونأخذ عجينة بهذا الشكل مثل ما تشوفونه، وأفتحها بالشوبك بهذا الشكل، وأخلي لها كمية من الطحين حتى لا تلتصق، وأحاول أسويها دائرية بهذا الشكل، وتكون العجينة رقيقة بهذا الشكل مثل ما تشوفون. وآخذ كمية من الحشوة اللي عندي وأخليها على العجينة بهذا الشكل اللي تشوفوه، أفرشها على كامل العجينة. إذا تحبون الحشوة يعني تكون كثيرة أو قليلة حسب الرغبة بهذا الشكل. ومثل ما صارت عندي بهذا الشكل راح أشيلها وأخليها على جنب، وأسوي قطعة ثانية بهذا الشكل. أخلي كمية من الطحين وأفتحها بالشوبك بهذا الشكل، بحيث أحاول تكون دائرية الشكل، يكون شكلها حلو جميل. وأخلي كمية من الحشوة بهذا الشكل، أفرشها على كامل العجينة بهذا الشكل اللي تشوفوه. شكل حلو، منظرها كلش حلو. وأكمل كمية الأقراص العجين اللي عندي كلها، وإن شاء الله ننتقل على الطباخ إن شاء الله.
ونخليها على الطاولة. الطاولة طبعا تكون حامية كلش، ونخليها بهذا الشكل لبضع دقائق. والنار تكون طبعا عالية جدا حتى تاخذ الشكل الحلو. وتصير بهذا الشكل. بعد تاخذ وقت بعد. وتكون طريقة سهلة وسريعة. مثل ما تلاحظون هاي الفقاعات على وجه العجينة. نقلبها نشوف شلون صارت بعد ثواني. وصارت بهذا الشكل الحلو مثل ما تشوفون. ننقلها إلى صينية الشواء بهذا الشكل. ونسوي وياكم واحدة ثانية ونرجع لكم إن شاء الله. وهاي واحدة ثانية بهذا الشكل اللي تشوفون بهذا الشكل، حتى نشويها من الأسفل، وبعدين نخليها بصينية الفرن، ونفتح الفرن من الصفحة الفوق يعني بس حتى يعني نشوي الوجه. طبعا هاي على نار عالية جدا حتى ما تلتصق العجينة. وصارت عندنا بهذا الشكل الحلو اللي تشوفوه. راح اشيلها بصينية الفرن. وبعد ما كملت الشوي بالطاوة وصارت عندي منانة بهذا الشكل اللي تشوفوه حلو ومستوي، راح ادخلها الفرن من الجهة العليا حتى تستوي عندي الوجه، ونرجع لكم ان شاء الله من اكمل الكمية كلها. وهذا شكل اللحمة بعجين ويانا بعد ما كمل وطلعناه من الفرن، وصار بهاي الصورة الحلوة اللي تشوفوها. ان شاء الله يعجبكم وتجربوا، والف عافية.